صباح الخير الحباب، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله قاع تكونوا بخير وعلى خير. كي راكم دايرين مع الصحه؟ كي راكم دايرين خواتاتي؟ voilà شيرات، صبحت عليكم بهذا المنظر الجميل من الطبيعه. شوفوا ها راه البحر، ها راه البحر ما شاء الله. تعرفوا اليوم واحد السميشه راهي، وشوفوا داك المنظر كي داير، شوفوا المنظر كي داير. شوف هذه الطاقة تاع الكوزينة parce que راني ندير الباربيكيو هنايا، ندير la prise، هاي la prise، وندير هنا الباربيكيو. شوفوا المنظر كي داير، شوفوا ما شاء الله. voilà اليوم صبحت عليكم على هاد الصور الجميله. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. بغيت نشارك معكم الروتين تاعي نهار اليوم، بغيت نشارك معكم فطوري و l'après-midi. دوك نشوف شنو ندير l'après-midi، ال goûter تاني. هيا الشيرات تروحوا معايا شوفوني شنو ندير. وهنايا كما راكم تشوفوا خواتاتي، شوفوا راني قلت لكم les épinards، ها voilà غسلتهم بالماء والخل، غسلتهم انا deux fois. شوفوا كي خضرين، شوف voilà راني بندير عفوا بندير la quiche تاع les épinards saumon fumé و saumon frais. voilà انا غسلتهم زوج خطرات، درت لهم شوية خل وعاودت شللتهم تاني بنقلع من هذيك الرمله. وهنا راني نشف فيهم bien sûr بهاد الخضرة السلاطه باش نقلع لهم منها. نوريكم الماء اللي نقلع منهم. شوف شوف شوفوا الماء اللي قلعته، شوف نشف علامة. دوك نوريكم شاني ندير تاني. voilà راني ندير المقله الكبيرة كاع اللي عندي، وهنايا راني نحط parce que راكم عارفين les épinards دوك يذوبوا. شوفوا المقله قداش راهي ما شاء الله، دوك كاع يذوبوا. درت غير طرف دهان وشوية زيت الزيتون، شوية ملح، شوية حرون، نقليهم. نشارك مع خواتاتي نهاري نهار اليوم روتيني. دوك نوريكم تاني شا غادي نزيد معاه. وهنايا خواتاتي ها هو ال saumon اللي غادي نديره، ها voilà دوك نقية bien sûr. شوفوا des morceaux شابين ما شاء الله. غادي نقية، نقلع على هذا la peau تاعو، نغسله bien sûr. وهنايا شوية تاع كروفيت تاني جبتها غادي نقي فيها، غادي ندير لها نقيها بنديرها. بقات لي شوية حريره، غادي ندير البوراك تاع الكروفيت بالبطاطا والمعدنوس والفرماج كيما نضرهم اللي فتكم نديره. انا البوراك نبغي ننوع، مانيش عارفه علاه هما نبغي ندير شوربة ولا حريره ولا une soupe، نبغي ندير معاهم البوراك، بوراك ولا مملحات. اليوم نقرزيار شوية دارني parce que البارح في اللي رحنا la foire. دوك الشيرات نكمل نغسل يديا نوري لكم الشمع. قلت لكم commandit غير زوج صغيرين هكا باش نديرهم décoration، je l'ai récupéré البارح ça y est. تخدمهم شابين بصح غاليين بزاف. donc voilà شاركت مع خواتاتي نهاري تاع نهار اليوم. راني باغية شوية بغرير، دوك نشوف سامي راه باغي. راني باغية البغرير وباغيه المقنت parce que الرفيس بقالي راه عندي في congélateur، mais راني دايرة direct كيما قلعته من الكوشة. نهار اللي نبغيه وتطلع لي فيه نقلعه bien sûr، نشمخه ونفوره وناكله. انا الصوالح traditionnelles toujours عندي toujours parce que ما نديروش كل يوم و ça prend du temps. راكم عارفين انا مع وليداتي وراني نربي. شوفوا دروك اروان عطيتها حبه تاع بعويد، كون نوري لكم الصاله كي ردها لي تحسبوا راه عندي un rat في الدار. هشاكم طوبة هكا يدير فتيت فتات فتات فتيدي ويقيس par terre ياو partout partout partout. على داك راني دايرة هذوك protection les couvertures، انا هذوك les plaids كاع ما نقلعهمش من فوق ال canapé تاعي. déjà شتو l'année dernière العام اللي فات غسلتو كاع نقيتو، راهم في l'âge تيقيسو فيه ولا في l'âge. الحمد لله والله شيرات هايلة هاد الحبيبات ويقضوا لي صالحه. دوك نتلاقاو نوريكم الشمع كي جا. voilà خواتاتي ها هما les petites bougies، قلت لكم انا غير صغيرين بغيتهم le thème تاع وليدي. شوفوا ورده على الشكل شمعة، هذه تخدمهم. انا كنت بندير كيما هكا، قلت زعما دير لي السومه نجيبهم وندير petit cadeau. Voilà، شوفوا كي تخدم. حليت لكم وحده parce que parfumée، واحد الريحة doux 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 doux. ها شمعه، شوف هاد الورده كاع نعرفوها، هادي وقيله عباد الشمس وقيله. Oui، نيشان قالت لي ال moule تاعي. شوفوا كي شابه ما شاء الله. جبت غير زوج هكا نزوق بهم السني ولا الطبق ولا. شوف ما شاء الله، ان شاء الله يعجبكم، قولوا لي رايكم. Voilà، درتهم على حساب le thème تاع وليدي. هيا نروحو نكملو فطورنا ensemble. Voilà، شوفوا شيرات، انا وجدت كاع les ingrédients حدايا. هي شوفوا شا دير، هي تبغي les épinards، تبغي ال saumon soit fumé soit frais. انا عندي ال fumé، ها voilà، عندي قابصه تاع fumé، ها هو ال saumon fumé، هذا اللي نديرو به les toasts ونديرو به les apéritifs. عندي زوج طروفه صغار، عندي البيض، عندي la crème fraîche، تبغي la crème fraîche، وعندي هاد كسموه هذا الشبت. Voilà، ما عندكمش c'est pas obligatoire. وعندنا bien sûr ال fromage، عندنا la pâte feuilletée، كلشي متواجد في الجزائر. عليكو اروان نجيب l'auto تا هو طيط طيط طيط، هذا يكلاكسوني عليا. الحاجة الاولى اللي نديروها، ناكد عليها parce que انا صرات لي خطره ما تقبتش la pâte، donc كي شغل قعدت لي مشمخه من تحت حتى قلعتها وعاود كاع نشفتها. هذه الاخرى مهمه، la pâte تقبوها من كاع les côtés. ونولي معاكم. صاي، راني درت ربع حبه تاع البيض. هنايا غادي ندير شوية قلت لكم تاع les herbes، هادو الشبت يجي شباب، اللي ما عندهاش ما ديرش. غادي ندير les crèmes، بسم الله، نكمل كاع les crèmes. انا هنا غادي ندير ثلاثة كما راكم تشوفوا، وغادي نشوف الا جاتني قليله نزيد. Voilà، راني درت كلشي، راني نخلط، درت الحرور والملح، هذا مكان. دوك هاد ال mélange تاعنا نديرو على جهه، ندير كاع le saumon في ال plat تاعنا ونولي معاكم. Voilà الشيرات، راني درت كاع ال saumon تاعنا، درت ال fumé ودرت ال frais كيما راكم تشوفوا. هنايا راح ندير ديك l'appareil تاعنا ولا ال mélange، بسم الله. نجيب حاجة، c'est bon، راهي واجدة، نديها le four ونتلاقاو ساعة نشوفوها واجدة. شريت هاي la quiche تاعنا، شوفوا كي جات دايرة ما شاء الله. Bon، انا لهيت عليها غير شوية، bon حرقت بصح ماشي حرق حرق، هو يبغيها هكا طايبه. شوفوا كي جات دايرة ما شاء الله، شوفوا من تحت كي طايبه. Bon، نتلاقاو الساعة، حنا غادي نفطروا ونتلاقاو الساعة ان شاء الله نكملوا الفيديو ensemble. دوك مع العشية بغيت ندير لهم، قررت ندير لهم les pancakes parce que ريان قال لي ماما راني باغيهم. انا كنت ندير شوية بغرير، راكم عارفين اني نبغي البغرير. Donc les pancakes، en même temps شفت عندي le sirop d'agave، ها ولا كيما راكم تشوفوا هذا ال sirop هذا spécial تاع les pancakes كيموت عليه راجلي. En même temps قلت ن profiter نديره تاني بالمرجان، هكا ياكلوا les pancakes تاعنا بالمرجان كيما راكم تشوفوا خواتاتي، تاع البندق وتاع ال chocolat normal. دوك الشيرات غادي ندير لكم، نجيب الحليب درته يدفى ونجي. Voilà الشيرات، انايا الحليب درته شوية في ال micro-ondes parce que كان فريجيدير، راكم عارفين بارد بزاف، باش الفرينة ما تتكتليش. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هنايا غادي كاس فرينه، عفوا كاس تاع حليب تاع 250 مليلتر. عندنا زوج حبات بيض صغار، واللي يبغي يدير بزاف bien sûr يضاعف المقادير. زوج حبيبات تاع بيض، قلت ندير هكا même وليداتي الصغيرين ياكلوا، ندير لهم هذا le sirop d'agave ولا ندير لهم العسل الحر. دوك نوري لكم، تشوفوا راجلي جاب لي العسل الحر. Voilà، عندنا قرصة تاع الملح باش يجينا الاخر متعادل. عندنا شيره 3 مغارف تاع سكر، اللي تبغي، شوفوا اللي تبغي ديرة حلو direct كما حنا نقولوا. انا بندير له هذا ال sirop، بندير المرجان وكاع مانيش باين نكثر، ندير 3 مغارف بزاف. اللي تبغي ديرة غير هكا ب les fruits وكاع دير 5 مغارف تاع سكر. انا درت 3 parce que غادي ندير فيه le chocolat باش ما يجينيش حلو بزاف. عندنا la vanille، نجيب la vanille. Voilà الشيرات تما la vanille، انا la vanille تاع جديدة وشابه. ما شاء الله. ندير مغرف ماشي معمره، راكم تشوفوا ما عمرتهاش، درت تسمى نص غير من جات ممسوحه. غادي نزيد، شوفوا شي هنايا، نخلط هاد المقادير البيض والسكر والحليب مليح. voilà الشيرات، هنا غادي نزيد نص مغرف تاع la levure chimique، وغادي نزيد 5 مغارف تاع فرينه. بسم الله، المغرف الاولى، المغرف الزوجه، عمرهم مليح المغارفه، ثلاثة، ندير ربعة ونشوف، parce que كاينه الفرينة اللي تشرب وكاينه الفرينة اللي ما تشربش. هذيك وراه، هذيك وراه، حاولها تحتي مسيو اروان. voilà، غربلوا juste الفرينة مليح. هما ساهلين les pancakes، ساهلين بالبزاف. تنجمي الصباح كاع تنوضي تحلي عينيك تغسلي وجهك وتجي ديريهم تفرحي بهم وليداتك. voilà، خلطوا مليح الفرينة parce que قلت لكم كاين اللي تشرب كاين اللي ما تشربش. انا هنا نشوف بلي راهي خاصتني، نزيد المغرف الخامسه، نخلط مليح، نولي معكم باش نديرو المرحلة الاخيره. قارع قارع، راه حوس يطيب معايا، دوك نولي معاكم. voilà الشيرات، من بعد اللي خلط ال mélange تاعي مليح كما راكم تشوفوا القوام تاعه، ما يجيش ثقيل بزاف وما يجيش خفيف تاني كيما les crêpes، يجي شويه. هنايا درت مغرف معمره مليح تاع دهان، نزيدها هذيك مرحلة اخيرة parce que خليته برد لي. voilà، ونخلطه مليح ونروح نوجد المقله تاعي ونبدا نطيبو فيه ensemble. والشيرات، صرا لي واحد الامر، ان شاء الله تسمحوا لي. l'essentiel la recette عطيتها لكم، هذيك هي les bonnes recettes. شوفوا، دورت راسي، قلت لهم بلي راني رايحة نشري بالخف ونجي، من نجي نطيب شوية لاتاي وناكلوهم كاع ensemble، parce que بابا كان راقد ناض جيعان. عليك واش تخلاو لي. المهم سلمت طبسي، جا شابي رايا. واه، شابة بزاف. هادي ما جاونيش حضرين شابي. كيما 5 étoiles. قال لك كيما 5 étoiles. شوفوا الشيرات خواتاتي، المهم عطيتكم les bonnes recettes، la recette راهي عندكم. وهام ولا سامحونا والله صرا عطل في خلل، انا غير نضحك، قلت لاش نوري لهم. المهم وريت لكم خواتاتي، درت l'après-midi. وهنا كيما راكم تشوفوا، قلت لكم داك النهار ما جبتش معايا طربوش من الجزائر، dommage. bon، صبت solution، les gobelets، صبت عندي واحد الكتان doré راني نخدم فيهم، خدمت هذا الطربوش كيما راكم تشوفوا. وهادو باك تعقلوا لهم الهدوم تاع وليداتي، كانوا في ال bleu، صبغتهم بال vert. شوفوا، غادي ندير طربوش كيما هكا وغادي يجي الشباب وتشوفوا غادي حمر الله وجهي الطرابيش. شوفوا كيفاه، ها يقولوا لي في التعاليق الا طربوش ولا ماشي طربوش. مازال ما كملتهاش، راني عاد نسقم فيه. شوفوا كي جاني، ما جاش net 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 parce que لصقته الكتان، لصقته. voilà خواتاتي، ها voilà طريبيش، شوفوا كي شباب. انا عجبني غير décoration، ça y est. ها voilà طربوش هكا ب doré بال vert. انا كون صبت الكتان vert ندير بال vert parce que راه عندي الهدوب، راه عندي وحده doré، parce que ما بغيتش ندير doré في ال doré، ما تجيش شابه، درت هكا ال vert. يقولوا لي رايكم في الطربوش ومن بعد نوري لكم. رحت بالخف شريت عند ال boucher وجيت كما العادة ولا وايد نبدا لكم بهادو. شريت شوية اللحم، شريت شوية سميد، شريت منتوجات بلادي انا وين نسيبهم. voilà، شريت هادو les charcuteries، هادو ندير فيهم الراين déjeuner مع البيض. déjà البارح درت له شابة. شابه والله. البارح درت له زوج حبات بيض، كل بيضة وحدها مع les charcuteries كيما التراكه. جبت له وحده كاشير، هانيك هاو ال ticket، وحده تاع كاشير بالزيتون، وجبت انايا نص رطل تاع الزيتون، نص رطل قد خطره ليا انايا. بغيت ندير الزيتون بالدجاج، هي هاك راهي نموت على الزيتون الاخضر. voilà، بغيت ندير شوية زيتون بالدجاج، شحال ما درتهش. وهنايا كما راكم تشوفوا جبت السميد باش ندير محاجب ولا سميد شباب رطب تاع رقاق تاع ها. ولا جبت غبرة سميد غبره، ها voilà كما راكم تشوفوا جبت كيلو، بزاف عليا غير قدي. وهنايا انا بغيته هذا القمح الكامل كما حنا نقولوا، ها ولا نوريه لكم هكا direct. شوفوا كيجي القمح الكامل، le blé complet. غادي نعجنه نديره خبز. وهادو كما راكم تشوفوا هذا السميد، نشكر خويا محمد بوشو، ولا ربي يسترك وربي يحفظك، هو على بالو شكاه. وجبت هنايا bien sûr جبت سليم تاع الليم، وجبت سليم orange، صرت سليم اناناس انا ما نبغيش. donc جبت معايا زوج قرع، ومنا لقدام ان شاء الله نجيب كرتون كرتون وندس هنا الصوالح نموت عليهم. وجبت شوية مرقيز، جبت شوية راكم عارفين. وجبت هنايا قريب كيلو 800 غرام تاع viande hachée. ها يلا دوك نديرها في الشكايرها ونخليها. جبت هادو escalopes je crois، oui les escalopes لوليداتي، جبت غير ثلاثة. ها voilà les escalopes، جبت ثلاثة لوليداتي. هنايا جبت كي زوج كيلو تنجمو تقولوا 800 غرام تاع مرقاز، parce que يخدم واحد المرقاز شنو نقول لكم ما شاء الله، قريب 2 كيلو تاع مرقاز شباب بزاف. دروك غادي نعمر كلشي ونديرها في شكاير ونتلاقاو ان شاء الله شيرات. نقول لكم كان هذا هو الفيديو تاعنا نهار اليوم متنوع. شاركت معكم les bougies اللي كومونديتهم، شاركت معكم الطريبيش ان شاء الله يعجبكم. ها هو انا قدامكم راني toujours مع تحضيرات، مازال ما درت والو. كاين واحد الاخوات الحمد لله يا ربي غادي يعاونوني، ربي يحفظهم ويسترهم. قولوا لي رايكم في les commentaires. الطربوش مازال ما كملتوش. شاركت معكم مشترياتي، شاركت معكم فطوري اللي هي la quiche بال saumon fumé وال saumon cru، وشاركت معكم les pancakes اللي كانوا شنقول لكم. bon شيرات، كان هذا هو الفيديو عفوا تاعنا نهار اليوم. عجبتكم الوصفات ما تنسوش ديروا لكم j'aime، الله يفتح عليكم. قبل ما تبداو الفيديو ديروا j'aime، لا بغات ما نعرفكمش نتوما شكون، المهم ديروا j'aime، ما ديروا لا commentaire ديروا j'aime، وتفاعلوا مع الوصفات تاوعي ومع الفيديوهات. ونتلاقاو غدوه ان شاء الله في وصفه جديدة وفي فيديو جديد. سلام.